الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله. السلام عليكم، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا مهنيين وصحتكم تكون لاباس. العسلامة نون، مرحبا يسون غير la chaîne، ومرحبا سويداك يقلاني يدي غادي تسوارا، مرحبا دامك سويداك ديك شمن دي جديدن. صح عيدكم، صح عيدكم كامل كيما راكم، اللي يشوف هاد la vidéo واللي ما شافهاش، صح عيدكم كامل. تعيدوا وتزيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، ينعاد عليكم ان شاء الله كل عام بالخير والصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. صحة العيد نونك مثلا، اما وإذا كيزران la vidéo نينو، اما وإذا كيزران راه ونديني غير كل الأمة الإسلامية إكلا كندا مثليم. صحة العيد نون، إن شاء الله يا لاسقاس أكون ديتاف بخير وعلى خير إن شاء الله يا ربي. في la vidéo تاع اليوم يا البنات، كيما راكم تشوفوا جبت لكم هكا شوية لقطات من يوم العيد، كيما يقولوا اجواء يوم العيد كيفاش نجوزوه حنا في الدشره تاعنا. Voilà، مع انه ما عنديش بزاف الوقت، ما كانش عندي بزاف الوقت باش نصور. كيما على بالكم نهار العيد يكونوا بزاف شغالات، ما كنتش قادرة ندير des stories ولا نصور بزاف. المهم خديت لكم برك بعض اللقطات برك، هذا ما كان باش ندير لكم هكا juste une petite vidéo على العيد. Voilà، malgré درت هكا شوية retard، بصح معليش ما كانش عندي الوقت باش ندير montage. Voilà، كيما راكم تشوفوا، كيما قلت لكم احنا عندنا في الدشره تاعنا كامل كيما رانا، نوضوا الصباح، رجال اللي يروحوا يصليوا صلاة العيد، ونسا ينوضوا مع الصباح، اللي طيب الكسرة طيب، اللي طيب تاني الفلفل ديرو، اللي توجد الشلاطه ديرها، كل وحده واش دير كيما قلت لكم، باش كي يجوا رجال يذبحوا نلتهاو في هذاك الكبش. كيما على بالكم، اللي تدير زليف ديرو، اللي تغسل الدواره، كل وحده واش دير. Voilà، نتفاهموا فيما بيناتنا كل وحده واش دير. Voilà، هكذا نديرو حنا، نوضو مع الصباح باش نوجدو الماكلة في جهة، باش كي نروحو لهذاك الكبش وزليف وكلش، باش يكون عندنا الوقت بزاف. Voilà، كيما راكم تشوفوا. Donc كيما قلت لكم خديت لكم بعض اللقطات برك، هذا ما كان. Voilà، قولوا لي نتوما يا البنات كيفاش جوزتوا هذا العيد، كيفاش وجدتوا لهذا اليوم، وجدتوا حوايج ليلة مقبل ولا لا لا، كيفاش وجدتوا لهذا اليوم بالذات. كما راكم تشوفوا هنايا يا البنات، حبيت نوري لكم هكايا الوصفة اللي نديروها حنايا في الدشره تاعنا للعصبان تاع الكرش، ولا كاينين اللي يقولوا له عصبان العيد، حنا نقولوا له عصبان الكرش. Voilà. كما راكم تشوفوا هنايا، عندي هنايا في هذه الجهة افواد، احنا نقولوا له افواد، قطعته قطع صغيرة برك. هذا مكان درت غير شوية برك، حنا نقليوه، نخليو شوية برك لهذا العصبان. عندي تاني هذه الشحمه قطعتها صغيرة تاني، شوية برك تاع الشحمه. كاينين اللي يديروا بزاف، حنا نديروا غير شوية برك. المصارن تاني، المصارن هذوك الرقاق، نقطعوهم نديروهم داخل هذا العصبان. الخشان شوية نعمروهم، voilà، نفارسيوهم بهذا la farce اللي نديروها دوكا. عندي هذا الروز غليته ليلة من قبل، voilà، غليناه غليه وحده برك، هذا ما كان ما يطيبش، voilà، parce que يكمل طياب مع العصبان تاع الكرش تاعنا. voilà، شوية تاع الحميصه، voilà. هنا انا هنايا درت عيني هي ميزاني، voilà، درنا هنايا شوية تاع الحميصه، زوج بصلات صغار مرابيين ولا بصله كبيره، voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا البنات، حنا نخلطوا كلش كيما هكا. هنايا درت شوية تاع النعناع، voilà، احنا نديرو هكا شوية تاع الحشاوش، voilà، كيما راكم تشوفوا. هنايا عندي خليط تاع المعدنوس والقزبر، زدت هنايا يا البنات شوية تاع الثوم وجدناها ثاني ليلة من قبل. حنايا البنات نوجدوا هكا حوايج ليلة من قبل باش نسهلوا علينا الشغل، voilà، كيما راكم تشوفوا، كيما الروز، كيما الحشاوش هذوما، وجدناهم ليلة من قبل. درت هنايا تاني طوماطيش، رابيت تاني كيما قلت لكم، زوج حبات طوماطيش. هنايا تاني درت les épices، عندي فلفل كحل، شوية تاع قزبر، وفلفل وراس الحانوت، voilà، فلفل كحل والقزبر وراس الحانوت كما قلت لكم. نزيد عليهم تاني فلفل احمر، voilà، ومن بعد نزيد عليهم مغرف ونص تاع طوماطيش مصبره. كيما راكم تشوفوا يا البنات، donc خلطت كلش، كامل المكونات مع بعض باش يتجانسوا فيما بيناتهم ويتخلطوا كامل وتدخلوا les épices في كامل les ingrédients كيما قلت لكم. ومن بعد باش نزيد عليهم الملح، parce que هنايا الملح يا البنات لازم ديروا حسابكم، parce que الروز راهو طايب بالملح، malgré que شللناه بصح راهو طايب بالملح، donc ديروا حسابكم، voilà. هنايا يا البنات بعد ما غسلنا الدواره نقيناها très très bien، فصلناها وخيطناها، بدينا نخيطو فيهم كما راكم تشوفوا. هنا رانا نخيط فيه وحده قدامكم باش تشوفوا برك، باش ما يجيكمش الفيديو طويل، يعني ما صورتش بزاف على بالكم. voilà، كما راكم تشوفوا هنايا la farce تاعي راهي في جهة، واللي نخيطو فيهم راهم في جهة واحدة اخرى هكذا. هنايا خلينا لهم فتحه صغيرة باش نفارسيوهم، من بعد نعاود نرجعو نخيطوهم من جديد على بالكم. كي نروحو للطياب يا البنات، الماء اللي نديرو فيه هادو العصبانات soi-disant، ما نديروش هكاك ماء برك باش ما يجوناش هادو العصبانات الصامتين. حنا نديرو له شوية تاع بصل، شوية طوماطيش، قطعيهم ولا رابيهم كيما حبيتي، شوية تاع الثوم والملح، ديري اللي حبيتي. من تقدري تستخدمي هذيك la sauce اللي تتبقى في la fin كي يطيبوا هادو العصبانات، تقدري تستخدميها comme sauce لهادو العصبانات اللي يحبوا ياكلوهم بلا صوص. هذا هو العصبان تاعنا يا البنات، جاي شهي بالبزاف، جا بنين بالبزاف ولا اروع. يعني قد ما ناكلوه في الايام العاديه عصبان كيما هذا، بصح العصبان هذا تاع العيد وحده عنده بنه وحدها كيما على بالكم. هذاك اليوم يعني خاص بالبزاف، يوم العيد، والماكله اللي نديروها في هذاك اليوم تجي بنينه بالبزاف وعندها بنه وحدها كيما على بالكم. قولوا لي كي راكم تخموا كيما انايا ولا لا لا. وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. شهيتكم في الجنه، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.